عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. خليني اعمل تشيك. الصوت شغال كويس؟ خليني اسمع نفسي. خليني اسمع نفسي. تمام. الماوس باين اعتقد، صح كده؟ ولا في مشكلة في الماوس؟ تمام. خليني اوضح الريسك ديسكليمر. طبعا النهارده خبر ال اف بي. لازم تفهم كويس، انا هنا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله معاك النهارده هو ان انا هفهمك حركه الماركت هتكون ماشيه ازاي بناء على الفيرمات الصغيره استنادا على الفيرمات الكبيره. لذلك وجب التنبيه، انا هنا مش بديك اي نصيحه استثماريه بالبيع، مش بديك اي نصيحه استثماريه بالشراء. انا فقط بفهمك حركه الماركت على اللايف كونديشن او على الماركت الحقيقي بدون ماركت ريبلاي. وبالتالي اي محاوله لانك تعمل لي كوبي فانت كده بتعرض حسابك للمخاطر، ولا بد انك لازم تستحمل المخاطره دي، والمخاطره دي تكون على مسؤوليتك، لان انا مش بدي اي نصايح بالبيع ولا اي نصايح بالشراء. اتفقنا؟ اتفقنا. طيب، على الديلي تايم فريم انا عندي القمه التاريخيه للناسداك هي عباره عن الويك اللي موجود هنا او الديسكاونت ويك اللي موجود هنا. طبعا لو تفتكر في التحليل الاسبوعي قلت لك ان احنا هنشوف اجريسيف موف، حركه تكون شارب، حركه تكون قويه جدا للاعلى استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي كان موجود هنا. طبعا هل انت شايف الحركه في الماركت كانت حركه مكسره زي الشموع اللي موجوده هنا؟ هل الحركه بتاعت الماركت هنا حركه ضعيفه؟ لا، الحركه هنا كانت حركه شارب، حركه اجريسيف، حركه قويه جدا. طيب، طبعا احنا عندنا النهارده خبر الاف او ام سي، فاضل تقريبا 5 دقائق على خبر الاف او ام سي. في العموم البروتوكول اللي بيستخدمه الماركت في ان هو يسلم اسعار بناء على الخبر ده، الماركت بيستخدم حاجه اسمها التو ستيجز من الدليفري. اول مرحله او اول ستيج هي بالنسبه لي عباره عن مرحله فيك للخبر، الغرض منها ان الماركت يبني سنتمنت او يزرع مشاعر للمتداولين بان هم يبتدوا يعملوا تشيس او ان هم يبتدوا يجروا ورا حركه البرايس اكشن. والريل موف بتبدا بعد من ربع ساعه لنص ساعه من الستيج الاولى. يبقى عندنا خبر الاف او ام سي عباره عن تو ستيجز من الدليفري. المعلومه دي مهمه، لازم تخلي بالك منها كويس. طيب، لو تاخد بالك انا عندي هنا انفرجن فير فاليو جاب، هي عباره عن، خليني اعمل لك زوم، هي عباره عن الديفرنس ما بين اللو بتاع الشمعه اللي موجوده هنا والهاي بتاع الشمعه اللي موجوده هنا. السيبريشن اللي موجود ده بالشكل ده، ده اسمه فير فاليو جاب. طيب، لاحظ ان السعر هنا اوريدي اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا اللي انا عامل لها جريدينت ليفلز. ده معناه ان الماركت من الوارد ان احنا نشوفه بيستعمل الجاب اللي موجوده دي النهارده، وبالتالي انا عايز اشوف سبورت من الجاب اللي موجوده هنا عشان تدعم حركه الماركت للاعلى استهدافا للسيوله اللي موجوده فوق. طيب، على ال1 مينيت تايم فريم لو تاخد بالك السعر هنا سايب لي باي سايد ليكويديتي، ده موجود هنا عندي، اللندن هاي موجود هنا عندي، القمه بتاعه اليوم.
في نفس التوقيت انا عندي هنا النيويورك سيشن، خلينا نيويورك هاي، ده النيويورك هاي. عندي في نفس التوقيت سيل سايد ليكويديتي موجود هنا، طبعا ده ماينور سيل سايد ليكويديتي. عندي برايمري سيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. تحت البرايمري سيل سايد ليكويديتي انا عندي الانفرجن فير فاليو جاب اللي على الفريم الديلي. الشيء اللي انا احب اشوفه النهارده بالنسبه للاف او ام سي، خلينا نشوف هل الماركت هيقدر ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا في الفيرست ستيج، وياخد البرايمري اللي موجود هنا في الفيرست ستيج، ويوصل للانفرجن فير فاليو جاب، ومن بعديها السعر ينطلق بشكل اجريسيف للاعلى، ياخد النيويورك الباي سايد اللندن هاي القمه بتاعت اليوم. ده الشيء اللي انا حابب اشوفه النهارده في البرايس اكشن. يعني طبعا الجابات اللي موجوده هنا هي عباره عن الجابات اللي انا كنت بعمل لها نافيجيشن للحركه في السيشن بتاعت نيويورك. فالجابات دي هي اوريدي اللي استخدمها السعر عشان يعمل البرايس ران اللي موجوده هنا. مواعيد الجلسات بتوقيت يو تي سي ماينس 5 اوريدي نازله في الفيديو اللي انا نزلته. اتكلمت عن الجلسات بالتفصيل في فيديو بتكلم فيه عن الجلسات، يعني شارح كل حاجه بالمواعيد بالتفاصيل بكل شيء. فاضل 16 ثانيه. لاحظ ان السعر هنا بيعمل ريتريسمنت للجاب اللي موجوده هنا. طبعا اي محاوله لانك تعمل كوبي او تاخد الكلام اللي انا بقوله لازم تفهم كويس انك بتعرض حسابك للمخاطره. ما تحاولش ابدا انك تعمل لي كوبي. طبعا انا يعني ما عنديش اي اهتمام اعرف الخبر كان تثبيت فايده، الخبر كان رافع فايده، كل ده مش هيأثر على حاجه. الحركه اللي مكتوبه للماركت هتحركه اتجاه الليكويديتي، وبالتالي بالنسبه لي الاخبار هي عباره عن ستار بيستخبى وراه عشان حركه الماركت. عشان يعملوا جاستيفاي او يعملوا تبرير السعر طلع هنا عشان تثبيت الفايده، لا، السعر لو هيتوجه لشيء معين هيتوجه للليكويديتي. السعر عمل بامب للهاي اللي موجود هنا. ان شاء الله فيديو تحليل الاسبوع بينزل مره كل سبت الساعه 8:30 بتوقيت مصر. شباب التوقيتات اللي انا اتكلمت عليها بتوقيت يو تي سي ماينس 5، التوقيت ده بيتغير بناء على الساعه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني يو تي سي ماينس 5 هو التوقيت الشتوي لنيويورك،
طيب UTC -4 هو التوقيت الصيفي لنيويورك. لذلك التوقيتات اللي انا بقول عليها هي ما بتتغيرش، لانك انت اوريدي بتتبع التوقيت 1:45 2 2 وربع 2 ونص. دي التوقيتات اللي انت بتتبعها، مش بتتبع توقيتات بلدك. اتمنى الناس تكون فهمت الموضوع ده. السعر عمل بامب للهاي، الهاي اللي موجود هنا، وزي ما انت شايف السعر اتحرك بحركه شارب للاسفل. طبعا الاف او ام سي من اكتر الاخبار خطوره. الاف او ام سي، الاخبار اللي انا هقولها دي من اكبر الاخبار خطوره، ولو انت بتفكر تتريد الاخبار دي فانت بتعرض حسابك للخطر. خبر الاف او ام سي، خبر الان اف بي، خبر السي بي اي، خبر البي بي اي، الفيد شيرمان باول، كل الاخبار دي الفولاتيليتي بتاعتها بتكون فيري هاي، وبالتالي لو انت بتحاول تتريد الاخبار دي بدون ما تعرف انت بتعمل ايه، ثق تماما ان انت بتعرض حسابك لان هو يكون محرقه للسوق، وده شيء خطر وشيء غلط تماما. طبعا زي ما انت شايف الفولاتيليتي عاليه جدا، الماركت مش واخد اتجاه وان سايد، مش واخد اتجاه واحد، ولكن عايز اوضحه لك. لاحظ ان السعر هنا اتفاعل مع الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. دي جاب بولش، السعر اغلق تحتيها، يترد ليها مره ثانيه. خلينا نشوف الماركت يتوجه من هنا، ياخد القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا، ينزل بشكل اجريسيف للقيعان اللي موجوده هنا. السعر اثناء النزول اللي حصل هنا اتريد للليفلز اللي موجوده هنا. طبعا الليفلز دي هي عباره عن نيو داي اوبننج جاب. الاس ام تي ملوش اي علاقه خالص بالحركه. الاس ام تي بالنسبه لك كونفirmation باي ديفينيشن. لو انت مش عارف الحركه هتكون ماشيه ازاي، فالاس ام تي مش هيكون ليه لازمه، مش هيكون ليه اي علاقه خالص بالحركه. الاس ام تي مش هو اللي بيخليك تاخد قرار.
للاسف دي انا بشوف 95% او 99% من الناس اللي بتتريد بتستخدم الاس ام تي غلط، فاكرين ان الاس ام تي ليه علاقه بالحركه بتاعت الشرط، مع ان ممكن بكل بساطه نقدم لك دلوقتي تحدي. روح افتح الشرط بتاعك دلوقتي، شوف في كام اس ام تي في الماركت، في حين ان انا فاتح ماركت واحد بس قدامك، وفعلا انت مش هتحتاج غير الماركت ده. وات ايفر هو الماركت ده ايه، انا مش بقول لك تريد ناسداك، مش بقول لك تريد ذهب، مش بقول لك تريد فيوتشر، تريد اللي انت عاوزه. لكن الناس اللي فاكره ان الاس ام تي ليه علاقه بالحركه من حيث ان هو يحرك الماركت، لا، الكلام ده غلط. الاس ام تي هو عباره عن عامل مساعد، لكن خليني اقولها لك بالشكل ده. 95% من التريدز اللي انا باخدها مش بعتمد تماما على الاس ام تي، لان انا فاهم كويس الماركت هيتحرك ازاي، امتى، ليه. الحاجات دي كفيله تخليني اتريد من غير ما استخدم اي شيء تاني، لان كل اللي انت عايز تعمله انك توصل لفكره انك تفهم الماركت ده بيتحرك امتى، ازاي، ليه. امتى الماركت ده بيتحرك، ازاي بيتحرك من نقطه لنقطه، ليه بيتحرك من النقطه دي للنقطه دي. الحاجات دي لو انت فهمتها انت مش هتدور على اس ام تي، لان الاس ام تي بالنسبه لك هو عباره عن لو القمه دي منظرها كده على الناسداك، فبالتبعيه القمه اللي موجوده هنا هي نفس القمه، ولكن هتكون بشكل اقل. فالقمه دي ريلاتيف للقمه اللي بعديها على الاس ام بي هتكون بالمنظر ده. متفقين؟ يبقى الناسداك كده، الاس ام بي كده، ده اس ام تي، صح؟ لو انت مش عارف ان السعر هينزل للماينور سيلسايد ليكويديتي اللي موجود هنا، هتلاقي اس ام تي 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 هنا، هتلاقي 50 اس ام تي في الشرط. فبالتالي الاس ام تي هو ملوش اي علاقه خالص بالحركه. دي النقطه اللي انا حابب اوضحها، لازم الناس تفهم النقطه دي، لان في ناس بتبني الاستراتيجيه بتاعتها على الاس ام تي، وده مش صح. لان انا لقيت السؤال ده انا بتساله كتير في الكومنتس على الفيديوهات، فحبيت ارد يعني عشان الناس تفهم. طبعا الماركت ماشي في كونسوليديشن. ليه؟ لان لسه الريل موف هتبدا الساعه 9:30. الحركه الحقيقيه بتاعت الماركت تبدا 9:30. ما اتوقعش حد هيكون في بوزيشن سعيد لو هو بيتريد الاف او ام سي، لان الاف او ام سي بالتحديد يعني اي حد بيتريد الاف او ام سي او الان اف بي او السي بي اي البي بي اي، الاخبار اللي موجوده دي كلها، وهو طالب لسه بيدرس الحركه، فده بالنسبه لي عباره عن مقامر مش متداول، لان في فرق ما بين القمار والتداول. واغلب الناس اللي بتتريد بالستايل ده اغلبهم بيتريد بدون ستوب لوس، بدون هدف، بيسيب السعر يتحرك وات ايفر، اذا كان هيلكود المحفظه بالكامل او هيعمل له ارباح. ولكن الارباح دي
ارباح مش حقيقيه، ارباح ما تقدرش تستفيد منها، لان انت مش عارف تقفل الصفقه فين، ومش عارف تقفل الصفقه ليه. فاي حد بيفكر يتريد الاخبار دي يعني فهو عباره عن مقامر، خصوصا لو كان هو مش عارف هو بيعمل ايه بالظبط. فاضل ربع ساعه على الحركه الحقيقيه، او على الريل موف اللي احنا هنشوفها النهارده للماركت. طبعا الماينور سيل سايد ليكويدي ده هو القاع اليومي لحد الان، يعني ده ادنى قاع اتكون على الفريم اليومي، ولكن عشان انا فاتح ال1 مينيت فده ادنى قاع اتكون على ال1 مينيت ريلاتيف للفريم اليومي. اتوقع الناس فاهمه. طبعا ناس كتير كانت بتتكلم على مشكله ان هي بتواجه مشاكل كتيره جدا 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 وما بتعرفش تتعامل مع الماركت لايف، وهي دي الفكره اللي بتخليني اطلع لايف عشان ابتدي اوضح الحركه من قبل ما الماركت يعملها، وليه الماركت هيعمل ده وهيعمله ازاي وايه التوقيت. لان انا بشوف ناس كتير، ناس بتتكلم على ال1 مينيت فريم عشوائي، وبتتكلم على ان نقطه التوقيت محدش يقدر يعمل تايم للماركت او محدش يقدر يتوقع الحركه. طبعا الكلام ده جديد على الناس بتاعت اليوتيوب لان انا اول ما ابتديت على التيك توك، فالكلام ده بالنسبه لشخص جديد لسه هو مش فاهم انا بتكلم على ايه. لكن خلينا نشوف هل ال1 مينيت فعلا فريم عشوائي؟ هل فعلا محدش يقدر يعمل تايم للماركت؟ هل فعلا محدش يقدر يتوقع حركه الاسعار؟ خلينا نشوف.
طبعا الاف او ام سي من ضمن الايام اللي مش بحب اترك فيها، لان مش دايما الماركت بيوفر لي سيت اب كلير، ولكن الفكره دايما تكون او تكمن في ان انت تتعرف على نقط الضعف بتاعتك، ايه نقط القوه بتاعتك، ايه نقط الضعف بتاعتك، او بلاش نقط الضعف، خلينا اجيبها لك بالشكل ده، ايه الليميتيشن، ايه الحدود بتاعتك. لو السعر قدر ان هو يسيب لي الجاب اللي موجوده هنا من غير ما يغلق فوقيها، القاعده هيكون ايزي، الماينور سيل سايد ده هيكون ايزي. لذلك من خلال تجربتي ومن خلال خبرتي مع الاسواق، خصوصا مع الاخبار بالتحديد، لان انا كان شغفي دايما افهم الماركت لما بيجي بيتحرك، حتى لو في اخبار بيتحرك ازاي وبيتعامل ازاي. وده اللي خلاني اقول لك ان الاسبوع اللي بيكون فيه خبر او الاخبار زي بتاعه الاف او ام سي، الان اف بي، السي بي اي، البي بي اي، الفيتشر مان باول، الاخبار دي كلها دي كانت من ضمن الايام اللي انا بفقد فيها الدقه بتاعتي. يعني ايه بفقد الدقه بتاعتي؟ يعني السعر مش بيوفر لي الدليفري بتاع الاسعار او تسليم الاسعار، السعر بيتريد داخل الجبل هنا. فلما فهمت كويس ان الايام دي كانت من ضمن الايام اللي انا بفقد فيها الدقه بتاعتي، تجنبت تماما التداول اثناء الاخبار. ولو في فكره تريد واضحه فهي اوريدي المفروض تكون كلير بالنسبه لي بعد من 15 دقيقه لنص ساعه من صدور الخبر. لذلك هي دي الحاجات اللي كانت دايما تعرضني للمخاطر. وانس ان انا فهمتها، ده ساعدني بشكل جدا كبير جدا ان انا اطور من السيكولوجي بتاعتي. ليه؟ لان طالما دي الايام اللي بفقد فيها الدقه بتاعتي، اذا الايام دي ما تداولش فيها، وطالما ما بتداولش فيها اذا انا مش بتعرض للخسائر. ولما انا هنا مش ولما انا هنا مش بتعرض للخسائر، انا بحافظ على السيكولوجي بتاعتي، انا بحافظ على المنتال هيلث، على المنتال كابيتال، لان انا ثق تماما في الماركت. وده انا اعتقد وصلته من اول فيديو انا عملته في التحليل الاسبوعي، وقلت انا دايما مش بحاول اكون صح، لكن انا عايز افهم كويس الماركت لو هيتحرك لنقطة معينة هيتحرك ازاي، هيتحرك امتى، خلال وقت قد ايه. لان كل الحاجات دي كانت عوامل فارقة بالنسبة لي في ان انا افهم او استوعب حركة السعر واستوعب البرايس اكشن. طبعا انا بقول لكم الكلام ده لان في ناس كتير بتكلمني على التليجرام عاوزاني اتكلم عن السيكولوجي، في حين ان انا في كل لايف بتكلم عن السيكولوجي، بحاول اوصل لك العقليه الصحيحه، العقليه السليمه بتاعه المتداول بدون ما اعرضك للمخاطر. عشان هي دي يعني اللي كنت انا دايما بتعرض له. فكره ان الناس تسالني عايزين نعرف انت بتتعامل ازاي مع الماركت.
الدقة بتاعتك دي وصلت لها ازاي؟ هل الكلام اللي انت بتعمله هل ده منطقي ان احنا نوصل له او ان احنا نشوفه؟ وعلى الجانب الاخر كانت في ناس بتكلمني انا ما عنديش فكرة ازاي اقدر اتعامل مع الماركت لايف، عندي مهابة، عندي خوف من فكرة ان انا اتعامل مع الماركت لايف. وهو ده السبب اللي بيخليني افتح لايف. لذلك دايما بحاول اكون انتقائي جدا في كلامي، يعني مش بحاول ابدا ان انا اقول لك ده مكان تاخد منه تريد، لان قرايه السعر تختلف تماما عن ان انت تاخد تريد. قرايه السعر ده مش معناه ان انت بتاخد تريد، لان التريد اللي بتتاخد دي لازم يكون ليها لوجيك، لازم يكون ليها منطق، لازم يكون ليها سبب. مش اي جاب يوصل لها السعر بناخد منها تريد، مش اي اوردر بلوك بيوصل له السعر بناخد منه تريد، مش اي سحب سيوله يبقى بالنسبه لي هو عباره عن سحب سيوله. بالعكس، لان انا اتوقع ان ده كلكم بتشوفوه في الماركت، تكون محدد جاب معينه وتفاجأ بان السعر بيتعامل معاه بشكل مختلف تماما. لاحظ ان السعر رجع تاني للاوريجينال انفرجن فير فاليو جاب. طيب طالما السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، خليني احددها لك. لاحظ طول ما السعر اغلق بالشمعه دي اللي موجوده هنا، اذا توقع ان انت تشوف ان السعر ياخد الهاي اللي موجود هنا مره تانية، ولكن لو السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، لان ما تنساش ان الجاب دي very important لحركه السعر، يعني السعر تريد ليها مره الثانيه. فانا بالنسبه لي اللي حصل هنا هو عباره عن تيرتل سوب، السعر سحب القمه وستيل السعر بيغلق داخل الانفرجن فير فاليو جاب. وانس ان السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، الهاي اللي موجود هنا هيكون سسبكتد لحركه السعر. الى اي مدى ممكن يطلع فوق القمه اللي موجوده هنا للجاب اللي موجوده هنا، عشان كده انا عامل لها اكستند. فاضل 3 دقايق على الحركه اللي هيتحرك فيها الماركت بشكل شارب، اللي هيتحرك فيها الماركت بشكل اجريسيف. خليني اشيل الجاب دي. طبعا انا شلت الجاب دي عشان
ما عملكش تزاحم في الافكار، ولكن من كل البريسرن اللي موجوده هنا دول الجابات اللي ليها انترست بالنسبه لي لحركه السعر. 1 2 3 دول الجابات اللي بالنسبه لي ليهم انترست للحركه. عندي اكسبكتيشن ان الجاب دي الماركت يرجع يعمل لها ريفيزيت. الجاب اللي باللون البينك دي ممكن نشوف الماركت يعمل لها ريفيزيت، لكن ليها شرط. ايه الشرط؟ ان الماركت يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. طب لو الماركت ما غلقش فوق الجاب اللي موجوده هنا، القاعده ده الماينور هيكونوا تارجت لحركه السعر. وهي دي فكره التفكير النقدي، او انك تكون كريتيكال ثينكر في الماركت، انك تفهم السيناريوهات اللي هيعملها الماركت، ولما تيجي تفهم السيناريوهات دي تفهم كويس بناء على حاجات هيعملها السعر، بناء على بي دي اريز بيستخدمها الماركت. يعني لو الماركت اغلق هنا هنروح فوق، الماركت ما اغلقش فوق الجاب اللي موجوده هنا، اذا القيعان اللي موجوده هنا دي هتكون تارجت لحركه السعر. دي حاجات كلها اتوقع هي دي الاند بوينت، هي دي نقطه القوه بتاعتك كتريدر. طبعا قلت لك انا السعر هنا عمل سويب للهاي اللي موجود هنا، لذلك الشيء اللي انا شايفه بالنسبه لي ان هو عمل تيرتل سوب. يثبت عكس الكلام ده في حاله ان السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. هل السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا؟ لا. اذا لما السعر ما اغلقش فوق الجاب اللي موجوده هنا، قلت لك القاعده درو اون ليكويديتي حركه السعر، ومن بعديها خلينا نشوف السعر هيتوجه للقاعده ولا لا. طبعا الحركه الشارب دي خلاص عشان الساعه 9:30. ما هو الفرق بين الصبر على الربح والطمع؟ سؤال ممتاز. طيب خليني اجاوب على السؤال ده بشكل واضح. عندي جاب هنا السعر بيتريد ليها. لما انا اتكلمت عن الحركه قلت لك القاع اللي موجود هنا هيكون سسبكتد، القاع اللي موجود هنا هيكون سسبكتد للحركه، يعني هيكونوا مستهدف لحركه السعر. طيب الصبر على الربح ان انت تشوف السعر بيعمل، خليني اعمل ان انت تشوف السعر يعمل كونسوليديشن داخل الجاب، ولكن ان انت يجي لك شعور انا شكلي غلط، انا شكلي مش فاهم الماركت صح. لا، ده كده طالما الماركت بيعمل كونسوليديشن شكله هيعمل اكسبانشن بالقوه الاعلى ويضرب لي الستوب بتاعي. تيجي تقفل التريد وهو بيعمل كونسوليديشن مثلا بعد الشمعه دي، تفاجأ بان السعر اتحرك بشكل قوي جدا للاسفل. طيب ده معناه ايه؟ ده معناه ان انت هنا ما صبرتش على الماركت ان هو يتحرك للهدف بتاعك. طيب الطمع انك تشوف لارج داون كلوز كاندل او الشمعه كبيره جدا جدا بالشكل اللي موجود هنا، جابت القاع اللي موجود هنا. ده شكل الاف او ام سي هيودي السعر لاخر الدنيا تحت، فتقوم عامل ايه؟ حاطط التيك بروفيت هنا او حاطه هنا، تقوم شايل التيك بروفيت بتاعك وتسيب السعر يتحرك للاسفل، تفاجئ مره واحده تلاقي السعر طلع ضرب لك الستوب بتاعك. هو ده الاختلاف ما بين الصبر على الربح والطمع. طبعا الصبر على الربح بالذات، يعني الناس اللي بتواجه مشكله وما عندهاش صبر على الربح هم ناس ما عندهاش موديل بتستخدمه في الدخول، لذلك دول اكتر ناس بيعانوا، لان اللي ما عندوش صبر على الربح
دايما بيفكر كتير جدا جدا جدا، ودايما يتعامل مع نفسه بشكل اجريسيف، بشكل عدواني. انت مش هتنفع كده، انت تفكيرك ده مش صحيح، انت ما استنيتش لسه يتحرك. هو الشيء اللي بيتكلم بيه مع نفسه، او اللغه اللي بيتكلم بيها مع نفسه، هي لغه سببها الوحيد ليه انت بتتكلم كده مع نفسك، لان انت ما عندكش موديل تلتزم بيه باي ديفينيشن. خليني اوضح. هو انا ليه قلت لك الجاب دي هتكون مسؤوله عن دفع السعر للقيعان اللي موجوده هنا وللقاع اللي موجود هنا؟ حد عنده فكره؟ لان الجاب اللي موجوده هنا هي عباره عن الموديل اللي انا بستخدمه كانتري للدخول. طيب لما انا بستخدم الموديل ده كانتري للدخول، الماركت بيعمل 1 تاتش وينزل على طول للتارجت بتاعي، او سكند تاتش ما عنديش مشكله، 1 تاتش سكند تاتش بعد كده ينزل للهدف بتاعي. لكن في الايام اللي زي الاف او ام سي انا قلت لك ايه؟ قلت لك دي من ضمن الايام اللي انا بفقد فيها الدقه بتاعتي. يعني ايه بفقد فيها الدقه بتاعتي؟ يعني روح شوف الانتريز بتاعتي، طبعا سواء انت على اليوتيوب او على التيك توك وات ايفر، هتلاقي ان السعر على طول بيتحرك من الانتري بتاعتي دايركت على الهدف. لكن في يوم زي ده هتلاقي السعر عمل ريفير للجاب مره، الثانيه كونسوليديشن، ينزل بقوه، يطلع بقوه، يطلع مره ثانيه، وهكذا. فالجاب دي هي اوريدي الموديل انتري اللي انا بستخدمه. اي حركه في البرايس ران اللي موجوده هنا هي اوريدي انا بستخدمها كبوتنشال انتري وبستخدمها في الدخول. لكن عشان انا عارف في الايام اللي زي كده دي الموست لايكلي ايفنتس، او دي الحاجات اللي بتحصل معايا، وعشان دي الحاجات اللي بتحصل معايا فانا اقتنعت تماما ان لو ده يوم انا بفقد فيه الدقه بتاعتي، اذا ابعد تماما عن الماركت، حافظ على السيكولوجي بتاعتك. اتس ايزي سيمبل كلير. لو ده يوم انا معرض فيه ان انا اخسر شيء من المنتال كابيتال بتاعتي، من المنتال هيلث بتاعتي، اخسر حاجه من المحفظه بتاعتي، طب لو انا هعرض نفسي للخطر لما انا عارف ده، لما انا شايف ده. فهمتوني؟ اتوقع ان انا وصلت لكم بشكل كويس. هل ده كونديشن انت تثق فيه او تتريد فيه؟ طبعا احنا المفروض نشوف حركه قويه في الماركت ناتجه عن خبر الاف او ام سي، ولكن الواضح عكس كده. لاحظ السعر كل ما بيحاول يطلع
من الجاب، السعر بيحافظ دايما على الاغلاقات داخل الجاب اللي موجوده هنا. دي جاب عنوان من التايم فريم. كل ما السعر يحاول يطلع بالمنظر ده، يغلق جوه، يغلق جوه، يغلق جوه، يغلق تحت، تحت، جوه، جوه. طبعا آه، آه، في حاله ان كان الماركت اوريدي بيغلق جوه الجاب وبيعمل ريفير اكتر من مره، فده دليل على حاجتين: احنا ستيل بارش. ليه؟ لان انا ما غلطتش فوق الجاب. رقم اتنين، احنا ان هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. يعني ايه هاي ريزيستنس ليكويديتي ران؟ يعني كل رينج من الشموع بيتم مشاركته من الجانب الاخر. يعني الباي سايد ديليفري والسيل سايد ديليفري الاثنين بيبقوا متساويين. يعني ان انا انزل بشكل شارب زي اللي موجود هنا، اعمل كرييشن هاي لو. طيب الماركت يعمل اوفر للباي سايد، يعمل مساواه للرينج من السيل سايد ديليفري، طبعا مش ليكويديتي ديليفري. يعمل رينج باي سايد، يعمل مساواه للسيل سايد ديليفري. بعد ما عمل لي رينج قوي جدا من السيل سايد ديليفري، رينج مساوي لي من الباي سايد ديليفري، وهكذا وهكذا وهكذا. كل ده بيحصل داخل الجاب اللي موجوده هنا. لذلك انا بقول لك انا بارش، ولكن الكونديشن ده مش هو الكونديشن اللي انا ادخل فيه تريد. لان انا طبعا بشوف ناس بتشرح كتير اللو ريزيستنس ليكويديتي ران هي عباره عن قمم جنب بعض وقيعان جنب بعض، والهاي ريزيستنس مش عارف ايه. طبعا الكلام ده مش صحيح. هاي ريزيستنس ليكويديتي ران meaning ان السعر يعمل شيرنج للسيم رينج، نفس الرينج. الرينج ده ايه الديفينيشن بتاعه؟ الرينج ده هو عباره عن ديفينيشن ما بين الرينج السعري، وهو قمه الشمعه اللي موجوده هنا، للقاع السعري او قاع الشمعه اللي موجود هنا. ده عباره عن برايس رينج. وبالتالي لو الماركت بيعمل شيرنج للسيل سايد ديليفري والباي سايد ديليفري ان ذا سيم رينج، فده معناه هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. مش الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران معناها ان انا عندي قمم جنب بعض ولا قيعان جنب بعض. ده غلط. اتمنى تكونوا فهمتوا النقطه دي، لان انا بشوف ناس كتير بتتكلم عن موضوع الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران واللو ريزيستنس ليكويديتي ران بشكل مش صحيح.
لاحظ هنا عندي باي سايد ليكويديتي، هنا عندي سيل سايد ليكويديتي. السعر نزل عمل بامب للقاع اللي موجود هنا بالشمعة اللي موجودة هنا، وبعد كده رجع للرينج. في ناس ممكن تمل جدا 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 من مشاهدة البرايس اكشن بالشكل اللي موجود هنا، ولكن صدقني انت مش هتتعلم الا في الظروف الصعبة. فالماركت لما يكون بيتحرك بالمنظر ده، فده دليل ان الماركت لسه ما ادانيش اي وجهة للحركة. وطالما الماركت ما ادانيش اي وجهة للحركة، فده معناه ان انت لو بتفكر تاخد قرار، فانا بوعدك ان القرار ده هيكون معتمد على الحظ. في حين ان انت لو بتتابعني فانت هتفهم كويس ان البرايس اكشن مش بيتحرك بالحظ. لذلك اي قرار بيتاخد هنا هو بناء على مشاعر. انا خايف السعر يتحرك من غيري وات ايفر، للاعلى للاسفل، فانت خايف من حركه السعر، خايف الحركه تفوتك، في حين ان انت في كونديشن غير قابل للتداول، في حين ان انت في كونديشن ما ينفعش تاخد فيه اكشن. القاع اللي موجود هنا السعر اخده، ولكن لسه انا شايف ان القاع ده يتاخد مره تانية. خليني اعمل بولد واغير اللون عشان اللون الازرق ده يبان. طبعا لو السعر هيصعد للاعلى، فانا عايز اشوف السعر يتحرك في حركه شارب، حركه اجريسيف، حركه قويه جدا، وما يعمليش ريفير للجاب اللي موجوده هنا مره تانية. زي ما قلت لك لو السعر كده كده اغلق فوق الجاب اللي موجود فوق الجاب الانفرجن دي، الباي سايد ده كده كده هيكون تارجت للحركه. ليه؟ لان القمه اللي موجوده هنا هي اول قمه اتكونت اثناء الخبر، بالاضافه ان الجاب دي انا قلت لك السعر هيعمل لها ريفيزت مره تانية. طبعا ده على ال1 مينت تايم فريم، عشان الناس اللي بتسال على التايم فريم ده ال1 مينت تايم فريم. عند الهاي اللي موجود هنا السعر هيتوجه له يعمل له بوم. زي ما انت شايف السعر عمل ريفير للجاب. لا، زي ما قلت لك لو السعر هيصعد للباي سايد اللي موجود هنا، عايزه يصعد بحركه شارب، حركه قويه، حركه اجريسيف، ما يعمليش ريفير للجاب اللي موجوده هنا ويصعد بدون العوده للجاب. عشان كده انا بوضح الماركت مش بيتحرك بعشوائيه. وكل ده على ال1 مينيت تايم فريم.
تاني انا شايف ان القاع اللي موجود هنا لازم يتاخد مره تانية. طبعا خليني برضه اقولها بالشكل ده، مفيش حاجه اسمها لازم على الماركت، مفيش حاجه اسمها اجباري على الماركت، ولكن لو انا هديها مصطلح الشخصي فهقول لك ان ده الشيء المفضل بالنسبه لي، ان انا اشوف السعر ينزل يضرب القاع اللي موجود هنا مره تانية. ممكن تعمل فيديو تشوف الفرق بين الناسداك فيوتشر سي اف دي وكيفيه حساب اللوت ونقاط. انا مش برشح اي بروكر، انا مش برشح اي شركات تمويل، وماليش في الدعايه ومش بشتغل في الدعايه تماما، وبرضه ما عنديش اي قنوات توصيات. كل الحاجات دي انا مش بعملها. اما بالنسبه للسي اف دي والفيوتشر، الفرق ما بين الفيوتشر والسي اف دي، السي اف دي لو هتكلم على الناسداك فهو في الناسداك بيكون على حسب، خليكم معايا ثواني، على السي اف دي على الناسداك او عموما التداول على السي اف دي بيكون مختلف عن الفيوتشر، لان الفيوتشر بيكون سعر ثابت لجميع المنصات. بمعنى ان انت لو فكرت تاخد اي تريد على الفيوتشر من ليفل معين فانت هتلاقي الليفل او التسعير، خلينا نمسك التسعير ده، التسعير ده او الزيرو، مستوى ليفل زيرو هنا هو عباره عن 26000.057.85. تمام. المستوى ده هو طبعا سعر الاغلاق بتاع شمعة الديلي ويك او القمه اليوميه اللي انا عملت لها جريدنج في اول اللايف. السعر ده لو انت بتتريد على منصه، انا هنا بتكلم عن الفيوتشر، هتلاقي السعر ده هو عندك، هو عندي، هو عند اي حد بيتريد على الفيوتشر. طيب السي اف دي عشان بيبقى ليها بروكرز هي اللي بتعمل السعر بتاع الماركت، فبالتالي ممكن تلاقي الشركه، خليني اطلع للديلي تايم فريم عشان الناس تفهم. طيب ده الاوبننج برايس وده الجريدنج بتاع الديلي ويك، السعر بتاعه هو 26000.057.85. السي اف دي بيبقى التسعير مختلف، ممكن منصه في السي اف دي تلاقيها 26000.60 بدل ما هي 0.57، ممكن تلاقي منصه 26000.35، ممكن تلاقي منصه 26000.25، فبيبقى في اختلاف في التسعير بالنسبه للسي اف دي. انما الفيوتشر كل الناس هتلاقي ان القمه او السعر الاوبننج برايس ده نفس السعر، سواء كنت بتتريد من مصر، من امريكا، من العراق، من لبنان، من سوريا، من اي بلد، هتلاقي نفس السعر هو عندك. انما هنا عشان اختلاف منصات فبالتالي يتبعوا اختلاف اسعار. ده الفرق ما بين الفيوتشر والسي اف دي. بالنسبه لحساب النقط، حساب النقط طبعا بيختلف ده على حساب المنصه والحسابات بتاعت المنصه، سواء هي يعني بتديك حساب السبريد بتاعه عامل ايه، وبالتالي الاختلاف بيبقى في تسعير النقطه مختلف. اوكي. انما الفيوتشر النقطه بتاعته، الفرق في النقطه بتاعته ان النقطه بتاعته في الفيوتشر بتبقى مختلفه. ليه؟ لان الفيوتشر هو عباره عن حاجتين، حاجه اسمها ميني اي ميني وحاجه اسمها مايكرو. المايكرو الوان تك السي اف دي النقطه بنسميها بيب، انما في الفيوتشر بنسميها تك. فالوان تك في الفيوتشر ليها سعرين، لو انت بتتريد المايكرو على الفيوتشر فالوان تك بتساوي $2. طيب لو انت بتتريد الاي ميني الوان تك ب$20. ده الفرق ما بين الاي ميني
والمايكرو بالنسبه للفيوتشر. طبعا بالنسبه للسي اف دي زي ما وضحت ده بيبقى مختلف، لان كل منصه بيبقى ليها سعر مختلف. في منصه تلاقي فيها مثلا الواحد ستاندر لوت على السي اف دي يعمل $100، في منصه ثانيه تلاقي ال10 ستاندر لوت ب $100 برضه، فبتختلف. طبعا الحركه على الخبر اللي في او ام سي بالنسبه لي من اسوأ ما يكون النهارده، من اسوأ ما يكون من حيث ايه؟ من حيث الفولاتيليتي، من حيث الماركت بالنسبه لي مش فلويد. لما اقول لك كلمه فلويد فده معناه طبعا هو اوريدي الماركت كان كده النهارده كله. دايما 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 تلاقي الماركت قمه، قاع، يطلع ياخد القمه، يعمل قاع، يطلع يعمل، يعني بتلاقي هيوج ريتريسمنت كبيره جدا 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 للاعلى. تعال بقى قارن ده بامبارح، ده اسمه اللو ريزيستنس ليكويديتي ران. لاحظ عندك جاب زي كده، دي جاب ايجابيه بالنسبه لحركه السهم. الماركت نزل لها 1 تاتش، سكند تاتش، الماركت اتحرك بشكل اجريسيف جدا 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 للاعلى، استهدف السيوله اللي موجوده هنا. ده اسمه اللو ريزيستنس ليكويديتي ران، بما يساوي الفولاتيليتي بتاعت الماركت اللي انا اتكلمت عنها. طيب في اللو ريزيستنس ليكويديتي ران الماركت لما بيتحرك دايما بيسيب لي inefficiency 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 retracement. كل الشموع بيبقى فيها inefficiency، كل الشموع ما عدا طبعا فتره النيويورك لونش اللي هي بتبدا من الساعه 11:30 للساعه 1:30. تعال بقى النهارده بالنسبه لخبر الاف او ام سي، من اول دخول جلسه نيويورك واحنا ماشيين في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، يعني السعر يعمل بي دي اري، ينزل له يكسره يصعد للاعلى، استخدمه هنا كانفرجن، ينزل يكسره للاسفل كونسوليديشن، يكسره يستخدمه مره ثانيه، يتحرك يرجع له مره ثانيه. هو ده الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران. الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران ملوش اي علاقه خالص بالقمم اللي جنب بعض او القيعان اللي جنب بعض. اوكي،
بجد حقيقي يعني اللايف بتاع النهارده لو انت حاسس فيه بملل فانا حاسس بيك، ولكن صدقني انا بطلع هنا بوريك الحقيقه بتاعت الماركت، بوريك الماركت على الشكل اللايف. تمام. امتى الامور بتكون سهله، امتى الامور بتكون موضوعيه، امتى الماركت يتحرك بشكل كويس، وامتى الماركت بيبقى سيء، وامتى انت بتعرض حسابك للخساره. ليه بتعرض حسابك للخساره؟ ازاي بتعرض حسابك للخساره؟ مش دي كلها حاجات انت بتمر بيها؟ فانا بنقول لك الكلام ده من خلال اللايف ماركت. لان دي الكونديشنز اللي انت بتخسر فيها حسابك، دي الكونديشنز اللي بتخليك وانت نايم على السرير تقعد تفكر انا ليه دخلت كذا صفقه ورا بعض، انا ليه دخلت في الشراء وبيع في نفس اليوم. لان كونديشن زي كده بيوهمك دايما ان الماركت هيصعد بقوه للاعلى ويتحرك ومش عارف ايه، مره واحده تلاقي السعر نزل للاسفل. ليه السعر نزل للاسفل؟ لان انا قلت لك السعر هيعمل ريفير للجاب اللي موجوده هنا مره ثانيه، لان الجاب دي بالنسبه لي جواها الهاي ده كان السعر لازم يصعد يعمل له بامب، وبعد كده نشوف هل السعر هينزل ياخد القاع اللي موجود هنا مرة تانية، ولا السعر هيبقى قاعد في الرنج اللي موجود هنا. طبعا لو قاعد في الرنج اللي موجود هنا انا مش مستغرب، يعني دي الخبرة اللي انا مكتسبها من الاف او ام سي، ان مش كل الاخبار بتاعت الاف او ام سي بتبقى فيها فولاتيليتي عالية. فانا مش مستغرب الوضع ده، لكن في ناس تانية بتستغرب هي خسرت حسابها ليه، هي خسرت حسابها ازاي. لاحظ نفس الحركة اللي هنا هي اوريدي بتتكرر مرة تانية، هي نفس الحركة اللي بتحصل هنا، نفس الحركة، نفس الحركة بتتكرر هنا. السعر يديك إيحاء بالحركة وخلاص السعر هيجري مرة تانية يرجع للرنج، هيجري يرجع مرة تانية للرنج، وهكذا. وللاسف هي دي المشكله، ان انت بتحط نفسك ان اغلب الناس بتحط نفسها في الكونديشنز دي وبتتحدى الماركت، وده الشيء اللي انا بشاركه معاك. مش معنى ان انا بقرا البرايس اكشن بشكل دقيق باي ديفينيشن من الجاب اللي موجوده هنا للباي سايد اللي موجود هنا لللو اللي موجود هنا للجاب اللي موجوده هنا، ده مش معناه تماما ان ده شيء قابل للتريد. في فرق ما بين ان انت تبقى عارف تقرا البرايس اكشن، وفي فرق ما بين امتى هتعمل انجيج للسعر. انت ليه هتعمل انجيج للسعر؟ فهمتوني؟ في فرق شاسع ما بين ده وما بين ده. خليني اقولها لك بالشكل ده. في حاله ان انت قدرت في المرات الجايه انك تعمل ايدنتيفاي للموديل بتاعك، فانت تقدر تستخدم الموديل ده كانتري للدخول. او هنا، او هنا استهدافك يكون القاع اللي موجود هنا بمعدل من 20 ل 30 نقطه. هل تقدر تجيب ده؟ سهله.
طبعا انا لما باجي بتكلم بالمنطق وباللوجيك ده، انا مش بتكلم على الاف او ام سي، انا بتكلم على الايام اللي الماركت بيتحرك فيها بشكل نورمال، الماركت بيتحرك فيها بشكل هادي، الماركت بيتحرك فيها بشكل ستيبل مستقر، مش في الحركه اللي هي هنا. لكن انا بديك مثال ان انت لو عرفت تعمل ايدنتيفاي للموديل بتاعك، فانت عندك سيل سايد ليكويديتي، انت ايه اللي محتاجه غير جاب؟ ادي الجاب، ادي السيوله اللي موجوده هنا، او هنا السيوله برضو اللي موجوده هنا. ينفع تاخد التارجت ده، ينفع تاخد التارجت ده، تقفل الشرط بتاعك، اتس ايزي. لكن مش معنى ان انا بقرا الفلكشويشنز على ال1 مينيت تايم فريم ان انا اقدر اخد اي صفقه من الحاجات دي دلوقتي، لان انا عارف دلوقتي ان الكونديشنز اللي موجوده هنا غير قابله للتداول تماما. طبعا الحركه بتاعت الماركت دي تخليك تغير تفكيرك اكتر من مره. مره تفكر في البوليش موف، ومره تفكر في الداون موف. هو ده عيب الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران. خليني اكون صريح معاك، انا ولا اي شيء من الحركه اللي موجوده النهارده دي كنت هشارك فيها، ولا حاجه من اللي عملها الماركت النهارده بالنسبه لي تستاهل ان انا اعمل لها انجيج او ان انا اشارك الماركت. طبعا كل ده بناء على المعلومات اللي موفرها لي الماركت، بلس لو ترجع لللايف بتاع يوم الاثنين حتى وضحت الكلام ده، ان احنا ممكن نميل للهاي ريزيستنس ليكويديتي ران الاسبوع ده بالتحديد من يوم الاربعاء، لان يوم الاربعاء عندنا خبر الاف او ام سي. لذلك ده من اهم الحاجات اللي انت لازم تكتبها في دفتر النوتس بتاعتك، ان الايام اللي بيكون فيها الاخبار اللي زي الاف او ام سي، الان اف بي، السي بي اي، البي بي اي، هي من اكتر الايام اللي انت معرض فيها انك تخسر الحساب بتاعك. وبالتالي اكتر حاجه كويسه انت ممكن تعملها، رقم واحد للمنتال كابيتال بتاعتك، للمنتال هيلث بتاعتك، للمحفظه بتاعتك، هي انك اصلا تكتفي بقراءه حركه السعر وما تفكرش انك تعمل انجيج للبرايس اكشن. انا تماما مش برشح لك انك تعمل انجيج للبرايس اكشن اصلا اثناء الاخبار، نهائي نهائي. في حاله ان انت كنت طالب لسه بتتعلم، انا ما انصحكش تماما انك تعمل انجيج اثناء الاخبار، فاهمني؟ انا بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده النهارده. اللايف النهارده بالنسبه لي خلاص خلص. ان شاء الله ان شاء الله ميعادنا هيكون يوم الجمعه الجايه، لو عندي وقت كافي ان شاء الله، يعني ربنا يمنع جميع الموانع. لو عندي وقت كافي ان شاء الله هطلع لايف يوم الجمعه، ونشوف فيها الماركت هيتحرك ازاي وليه وامتى. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، ويومكم جميل جدا ان شاء الله.